شوف الجسم اللي عليه، والله king. تبارك الله، تبارك الرحمن. العرجاني والنور البواز. ماشي ماشي. 30 ليرة يا شباب. سود اصفر، سود اصفر مسكر كل العدادات. نخب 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 حمصي. شوف سبحان اللي خلق المغبر. هاي البولندي الابيض يا حمصي، حمصي ايوه. سجلت لك واحد ثاني، اثنين اخوان. هاي سجلت لك واحد ثاني يا حمصي. سوبر والله هذا يا حمصي. حمصي نخب هذا البولندي. يلا سجل له. شوف النور الدف. 30 نور اسود دف 30 ليرة. نور اسود وجهه منفخ تنفخ. اثنين اخوان، اخوان. هاي البولندي الثاني يا شباب، هاي البولندي الثاني للحمصي. البولندي الثاني. المسود الاصفر بكير. بكير الله يبارك لك بالمسود. ارفع والله اشي بيحكي. والله النور الاسود بضحك بضحك. هاي كمان نوري قرقاطي. هاي نوري قرقاطي. كشميري الاسود يا زلمه نايمين. علاء ابو كريك. ايش ابو كريك؟ ايش ابو كريك؟ الهومر المحير طلع طلع. طلع الهومر المحير. هذا حقه 1030 ليرة، بس السمهوري ضغطته انا. طلع. ما شاء الله على الهومر المحير. 30 ليرة. مدلل مدلل مدلل. 30 ليرة يا شباب. 30 ليرة يا شباب، 30 ليرة. غير 30 ليرة. 30 ليرة يا شباب، 30 ليرة. أي طير 30 ليرة. هومر محير صلاح لفت الله يبارك لك. هيا البولندي الابيض اول واحد عند ابو كريك. ماشي انا بحكي مع ابو كريك بعد ال live، بعد ال live. نور الاسود نخب يا عادل، نخب. مدلل يا عادل، عادل مدلل. الله يبارك لك. وجه بضحك يا عادل، الله يبارك. هذا العادل واحد ثاني لواحد ثاني. الهومر المشخط ارفع لي اياه ليوسف حمدان. الله يبارك لك يا يوسف. يوسف مصر، مصر. تعال نوري اسود تحكي سرياني. هاي كمان نوري اسود مفتل. واحد واحد يلا 30 ليرة. هاي كمان نوري اسود مفتل بسبح الله يا شباب. ايش هو اللي عندك يا فارس؟ فارس ايش هو اللي عندك؟ فارس MG ايش هو؟ معلم عرجاني بلدي ب 70 ليرة، 30 ليرة. عرجاني بلدي ب 30. بسرعة بسرعة اكتبوا على 30. مدنصر مدنصر. امسك 30 ليرة. مدنصر مدنصر. king مشخط ولايده. هاي king مشخط يا ولايده. رأفت ابو يزن. ابو ايهاب، ابو ايهاب. اي طير ب 30 ليرة يا شباب. اقول لك الثالث عادل بكير سجلت لك اياه كمان. عادل بكير الله يبارك لك. عادل عادل هاي الثالث عشان الثلاث لك. هاي الثلاث صاروا عندك اخوان، اخوان يا عادل. واحد فيهم هذا، روح الله يبارك لك. الله يبارك له. ماشي سجل الثلاثة. اي طير ب 30 ليرة يا شباب. يهودي ice ice يا زلمه، الماني. انجليزي اصفر طير زق. انجليزي اصفر طير زق. طير زق ب 30 ليرة، يلا روح. انجليزي اصفر طير زق. في عندك انجليزي اصفر ب 30 ليرة. 30 ليرة يا شباب. البولنديات الي. يا حمصي الك، الك واحد انت. اي طير 30 ليرة بسرعة بضلش. اي طلع كشمير لسه حدش قايل لك هذا؟ مدثر مدثر وياه كشمير. الانجليزي علاء ابو كريك ارفعه. الانجليزي الاصفر لعلاء ابو كريك. طير زق، طير زق يا ابو كريك، طير زق، طير زق الانجليزي. طلع المحير يا زلمه، المحير. ال king العرجاني. نوري اسود اخير غير الاخذين بكير هذول. هاي كمان نوري اسود يا شباب. يلا 30 ليرة. مين اللي اخذ شو اسمه؟ البولنديات. طير زق، طير زق. الانجليزي الاصفر طير زق. طير زق قلت له، طير زق والله. بده اياه للزق. الحمصي اول واحد كتب على البولنديات، اول واحد هو. ما هو اخذ البولنديات. اعطيناك واحد يا حمصي. حمصي احكي له، احكي له انت كتبت على اول واحد اثنين اخوان ورحت نزلت لك الثاني عشان ما يصير لخبطة. هو كتب على اول واحد. هم اثنين اخوان يعني، اثنين اخوان. بقول لك الي الاثنين. لا احكي له واحد. طير تحت 30 ما فيهم. طيب. اخوان. طير 20. بقول لك كتب على الاثنين الي ابراهيم الحمصي. لا 30 ليرة. 29 وسبعة. انا نزلتهم ما كان فيهم، اول مخبر حمصي والله حقه فوق ال 50 ليرة. يا شباب، شباب. ها؟ النوريات شيل يمين. لا لا ازرق. تم النوري، النوري ارفع له اياه، بده اياه. الاسود. الدوريات تم الثلاث. لا تم النوري هاد. يلا. هيا تم على النوري. بس واحد واحد واحد. محمود عليان ابو وسيم، ايش يا عم محمود عليان؟ ثاني ويش سموري؟ يا اخوان هذا الهومر المشخط انباع. فارس هذا غيره؟ غيره؟ شباب هاتوا، هاتوا الهومر المشخط. هذا هومر مشخط جديد غير هداك. هذا هومر مشخط ضبع ضبع يا شباب. يعني هذا بنحط على باب، كانوا مزقزقينه على باب. ابو ايهاب عمر عمري. نمر الاسود اعطينا اياه. هاي كمان نمر اسود. هذا الهومر مشخط واحد ثاني ضبع ضبع. عادل بكير. اخر نوري عادل اسمع. ابو ايهاب. اخر نوري في المحل والله عشان يصير الخمسة. عادل بكير اكتب تم. عادل بكير اخر نوري. اكتب تم خلاص رد علي. هذا عم بصير عند عادل بكير. لا يا شباب ما بزبط، ردوا علينا. انا اول واحد في الهومر المحير علقت. والله ما بعرف لمين راح يا قلبي. فادي سامي رن على الرقم. والله هذا صاحي. لا والله. محمود خلص ماشي، اعطيه الهومر المحير الله يبارك له. محمود عليان ابو وسيم الله يبارك لك يا محمود بالهومر المحير. الله يصور لها العمري. اصحوا يا شباب، بسبح لله هذا العمري. ترى شو بسبح لله؟ الهومر المحير صلاح لفت مكتوب، اشطبه وحطه محمود عليان ابو وسيم. تعال تعال والله بيها. تم النور الخامس. تم تم الله يبارك لك. بس هالعمر هالعمر يا شباب، سبحان اللي كونه. ياسر الزواتي انو king، انو king. هيو ياسر، ياسر ياسر الزواتي هيو ال king. ال king يا زواتي. ارفع لي اياه لياسر الزواتي، هذا ال king، هذا ال king لياسر الزواتي الله يبارك له. 30 30 ال king كم؟ 30 30 يا ياسر، قول له قبل لا يسجله استنى. ياسر ال king ب 30، اي طار ب 30، مش بس ال king يعني. هومر اصفر شباب، مين قال هومر اصفر؟ عمر ابو عون برن على عبده، عمر ابو عون يا شباب برن على عبده، نفسي اعرف من وين جاب رقمه. طارق خلص ماشي تم. هاي اول واحد طارق الطبل. طبل الله يبارك والله حقه 100 ليرة عليه. من وين جاب رقمك؟ انا نفسي اعرف. امان بالله قبل ما تنزله قديش حق. هومر الاصفر اول واحد طارق الطبل يا شباب. هيو طارق الطبل الهومر هيو. ها في 7 في 5 دبات يطفي. مشخط مشخط ضبع ضبع ب 30 ليرة. حير هذا لحد الان حدش قايل ابو العمري المغبر. اسالك سؤال، المشخط هذا نور. اقسم بالله بحير. عن جد هذا النوع من المشخط كركنت مدلل. ولا هذا الثاني؟ ولا هذا الثاني طلع عليه؟ طلع ولا هذا؟ طلع. محمود عليان سجلت لك اياه شو اسمه؟ المحير الهومر سجلت لك اياه يا محمود. شباب راح الهومر اول واحد. حبيبي يا بيزن، والله يا بيزن. هيو هيو انا ماشي على التعليقات. 30 ليرة يا شباب، ب 30. هيو هيو ها ها ها. الهومر الاصفر طارق الطبل اول واحد. هنو محير ارفع. الله يبارك لك يا صويتي. للسويت يلا. شوف لي المشخط، طلع لنا هذا المشخط، طلع لي. رجع لي اياه ال king ابو عبدو، رجع لي اياه، ما بده اياه ياسر الزواتي. امسح ال king عند ياسر الزواتي. امسح ال king عند ياسر. اي طير ب 30 ليرة يا شباب، اي طير ب 30 ليرة. شيل الهومر الي عبد الله صيام. انو هومر يا عبد الله؟ عبد الله صيام انو هومر هاد؟ عبد الله صيام اكتب لي هومر مشخط. عبد الله صيام اكتب هومر مشخط. اي طير ب 30. اي طير ب 30 ليرة يا شباب، اي طير ب 30 ليرة. رن على الرقم، الاعتماد ترن على الرقم عشان اعتمدك. اي طير من هدول ب 30 ليرة يا شباب، اي طير ب 30 ليرة. المحير اول واحد، الاصفر ثاني واحد. مش فاهم يا طارق. رافت الوليدة ابو يزن. ولايدة مش فاهم عليك، ايش هو يا ولايدة؟ قل لي. شد حيلكم، التلفون راح يطفي يا شباب. ثلاث حمام، واحد اللي بيطحهم والله ما بقدر انزلهم، ما بقدر انزلهم، بس على طلبي انا. اعطيني يا بابا. هذول اللي بينزلوا فيش منهم صح؟ بعتهم مع بعض. هذول يا سموري خليهم معي. طيارات عندي سيارات الغاز، يعني الله يعوض على صاحبهم، حقهم دومرات. الثلاث كشامرة اللي بده ينزلوا من الاخر مش 200 زي ما اخذوهم ولا 180. هذول الثلاث كشامرة 120 ليرة. اي واحد طلع. ثلاث كشامرة. اي واحد. هي واحد يا شباب. اي اثنين. اثنين. هدول ضربة واحدة يا شباب، طيارات عند شارات الغاز. ثلاث كشامرة ب 120. ثلاث كشامرة ب 120، لأول واحد بكتب 120. 120. ثلاث كشامرة مسكرات. لأول واحد طيارات، إذا مش طلق زنبرك، هاي الفيديو تبعهم هم طيارات. اثنين. ثلاث. ثلاث كشامرة ب 120 ليرة. هاي واحد. اثنين. هاي واحد، اثنين، ثلاث. ثلاث كشامرة ب 120 ليرة يا بلاش. هذا لحاله ب 120 ليرة والله. والله حقه 120 ليرة هذا. يلا بسرعة يا بيا، هي الكشامرة. هاي واحد. اثنين، ثلاث. ثلاث كشامرة ب 120 ليرة. مش مشكلة، ما انا بدي افصلهم، بدي افصلهم، ارجع ارجع. شيلهم. شيل. لا، حط اياها. حط اياها هون. حط اياها. ثلاث كشامرة حطهم. لا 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 لا، 120 مع بعض. زي الزنبرك، ثلاث كشامرة. 120 ب 120. أحمد حمدان معتمد. هدول كلمة والله العظيم خسرانات. مش مشكلة، 120. إذا 120 تم الله يبارك له. والله ب 120 خسرانات. تم الله يبارك له. ثلاثة اللي بكتب 120 بدون عد. الله يبارك له بدون عد بدون شيء. أي واحد كتب 120 الله يبارك. حق هاد هيو. يلا خلص تم. مخاليف صغار زي الرصاص. بسرعة يا حمدان، حمدان بسرعة. لا لا يا اخوي، والله ب 120 خسرانات. والله والله ب 120 خسرانات. اسمه احمد حمدان، اخوي وصاحبي وحبيبي وبعرفه من زمان. احمد حمدان على راسي. يلا 120 ليرة بسرعة يا ابوي. احمد حماد، احمد حماد. احمد حماد حط 120. خلص يا زلمه، قدله فيهم. حط 120 احمد حماد. حماد. ليش بيخسروا؟ يا احمد حماد حط 120 يا زلمة، تطلع على تركيا بتشتري جوز الشخاشله ب1000. تطلع على تركيا بتجيب جوز شخاشله ب1000 دولار وب2000 دولار، جاي عندي تعرج ب20 ليرة. خسرانات لشبعانات. الله يبارك لك، الله يبارك لك يا احمد حماد. الله يبارك لاحمد حماد يا شباب. حطيت، الله يبارك لك. روح بلا زموري بلا بلا 10 على الشجرة. 25 ليرة بسرعة بسرعة. هاي واحد 25 ليرة، هاي واحد، 25 ليرة، اثنين، يلا، ثلاث، يلا 25 ليرة. اي طير ب 25 ليرة، 25 ليرة، اي طير ب 25 ليرة. كشكيل الهومرات ب 20 ليرة، وهذا الهومر المشخط ب 20، وهذا المشخط ب 20. احلى زلمة بالعالم احمد حماد، حط زمان 120. الله يبارك له. ماشي يا شباب، زلمة بالعالم احمد حماد، حبيبنا احمد حماد، احلى زلمة بالكون كله. وانت عزمه وانت زلمة تنحط على الراس. يلا 25 ليرة يلا. نوريات القراقطة اذا بزبطوا. سجلها مع بعض، سجلها خلص. 1 2 3 ب 60 ليرة، سجل لك اياهم. سجلها يا زلمة، خلص يا زلمة. 60 والله ببلاش. ليش طلعوا ب 60 هيك؟ 20 20. محمد ابو خالد، 1 2 3 ب 60 ليرة، اسجلهم، اسجلهم ابو خالد. في اثنين دربالة. العمر والكينج والمشخط الاصفر ب 40. اوه مين؟ قديش هذول؟ عمر والكينج المشخط الاصفر. الله يبارك لك يا كتيبة. كتيبة. يلا ايش يا ابو خالد؟ ابو خالد يلا سجلهم الثلاثة ب 60. والله حق الموحم هذا. فيش بالفيصل كذب. قوي قلبك يا ابو خالد. لا لا بيصير كذب، ما هو بصير 3 ب 60 ليرة يا ابو خالد. امسك امسك يا ضل واحد في معك. حط الراوتر عادي ما بيفصلش. طب خليه يطفي، شو يعني ما ضلش حمام. لا فايز عندي، عندي ما شاء الله، عندي حماد ترندات. هات. إيه، حط حط يا زلمة، حط. لا لا الحين هذا زي اذا كثير زلمة. شباب ابوي ها صلي على النبي. محمد ابو خالد بده التنين هذولا. انهم اثنين. بقول لك انا سجل له اياهم. هي هي واحد كتب لك ياسر بقول لك سجل. يلا سجلهم انا وخالد. يلا ماشي. لا دقيقة. لا هذا الزلمة شيء وهذا شيء. اشوفه. بدي اثنين يا طيب، اثنين القراق تمشيها عنده مش خسارة. الله يبارك لك. الله يبارك لك فيهم. ايوه ايوه. طيب مش هدول؟ والله يا رجل ما بتركهم هدول. هيهم يا ابو خالد. ها تفضل صلي على النبي. الله يبارك. والله لو بضل 100 سنة والله ما برجعهن، والله ما برجعهن، والله ما برجع 20 ليرة فيها هذول. 20 شو؟ 20 ليرة صعب. هدول الاثنين مع بعض ب 20 ليرة. أول واحد بكتب رقم 20. والله العظيم هذا حقه، حقه مصاري أخذناه. اللي بكتب 20 الله يبارك له فيهم. والله اللي بيشتغل على الهومرات مدلل هذا الهومر. والله هذا الطير ب 100 ليرة مع طيرة. والله ب 100 ليرة 100. مع طيرة. تعرف من عند مين هذا الطير؟ من عند مين؟ من عند هذا من عند العمواسي ب 100 ليرة علينا هذا. هذا علينا ب 100 ليرة يا شباب، 100. يلا اعطيه لابو كريك، اعطيه لابو كريك. ماشي ابو كريك، توكل على الله. الله يبارك لك. الله يبارك لك. الله يبارك لك بهذا ابو كريك. هذا ب 10 ليرات، مين شراه؟ هذا ب 10 ليرات يكتب نوري. هذا ب 10، واحد يكتب 10 يا شباب. واحد يكتب 10. واحد يكتب 10 ليرات. 10 ليرات، مين بده اياه؟ مين يكتب 10 ليرات؟ معلم بتحكي لابو كريك بكره بيجي على الساعة 7 المساء، وتجيب معاك كنافة وبتيجي. على الساعة قديش ابويا؟ على 7 المساء. بستناك هون. 10، مين كتب 10 ليرات؟ خلص ارفع لي اياه النوري هذا. لا ب 10 ليرات. هذا خلص والله نعطيه للزلمه هذا، والله نعطيه. والله الشيخ هذا نوري تلقاته هديه لك، هذا النوري هديه مني لك. يلا انباع النور، انباع والله، هديه راح والله هديه. الله يبارك للزلمه. معاك 240. سموري. اضوي اضوي الكهرباء، اضوي. افتح. اضوي، ليش طافيين هون؟ معلم هذا الطير المنمر والعرجاني هذا النسل انباعوا ب 20 ليرة يعني للزلمه. الله يبارك له. هاي جلفتك راكب الطيرة والهندي هذا لبنان. هذا الي، هذا الي الطير، انا بتصبب عليه بالقهوة والله. وهذا الشكل اصفر. هذا مبيوع الطيرة الجلفاي. هذا الطير انا شغال بتصبب عليه. مبيوع الجلفاي. مبيوع. ظل حمام؟ ما ظلش حمام. عندي احلى حمامات. هذا الدباني مبيوع. مبيوع مبيوع. لا مش للحمصي. اقسم بالله ظل عندي احلى 5 حمامات، 7 حمامات. خلص خلص والله غير اخر مزاج. خلص صلوا على النبي، الله يمسيكم الخير. مليان خلص. قسما بالله مبيوع. اسالك بالله والله ما شفت التعليقات. قديش مبيوع؟ اسالك بالله والله 50 ليرة. 100 ليرة مبيوع، 100 على المزاد انباع. شباب اي طير بده ينزل ب50 ليرة. طلع لي على الاب ب50 يا شباب. اي طير ب50 ليرة. تبارك الله، اللهم صل على سيدنا محمد. 50. وحش والله، وحش. اي طير من هدول ب50 ليرة. جلف وحش، شكله احمر مرعب، ابلق ضبع. يو هذا ب50 البحلسي. احلس، اكتب لي احلس. حقه 1000 1000 1000 اردني حقه. اللهم صل على النبي. ابو محمود الرنتيسي على راسي، يا ابو محمود على راسي. اي طير من هدول ب50. رن على الرقم يا ابو محمود عشان اعتمدك. ب50. هذا الطير، هذا الطيرة، امسك عنا بعض الطيرة. ابو ايهاب على الخاص. اي طير من هدول ب50. ابو ايهاب. احلس جبريل، جبريل الزغول، الزغل. فجبريل الزغول رن على الرقم، رن على الرقم يا جبريل. جبريل رن على الرقم. هذا الطير حقه 300 ليرة. شوي قديش حقه؟ 300 300. عادل بكير معك. عادل عادل بكير بكير. معك. عادل بكير. هذا الطير السموري بده فيه 250، اللي بده اياه وهسه بالسهرة من الاخر بدون ولا اشي 100 ليرة. لا يا ابو انس والله اندفع لي فيه ب 100 ليرة عند العساوي وما رضيت. خلص يا زلمة. ابو محمد العساوي. خلص 100 ليرة، روح كمل. اللي بده يحارب 100 ليرة الله يبارك له. ابو علي بطاح والله اخذوا الزلمة هدية والله يا ابو علي. ابو ايهاب. يا نخل. هذول جوز. بكم الجوز يا سموري؟ سموري. لا مش فاهم عليك، مش والله. سموري. بكم. ابو محمود الرنتيسي على راسي يا ابو محمود. ماشي يا طارق الطبل، ابشر ابشر يا طارق الطبل، معتمد 100. ابراهيم الحمصي ارفع له اياه الريحاني. الله يبارك لك يا ابراهيم. ابو ايهاب. الله يبارك لك يا ابراهيم. 80 ليرة. مين اخذهم؟ 80 ليرة. ابراهيم الحمصي اخذهم. شباب الجلوف الجوز هدول ب 80 ليرة. والجلف هذا ب 50 والازرق ب 50 50. هدول الجلوف الجوز هدول ب 80 ليرة. ليش يا ابو محمود الرنتيسي شو مالك؟ قل لي يا قلبي قل لي. هدول الجوز ب 80 ليرة. طلع. هدول الجوز ب 80. طلع. هذا الجلف ب 50. مين هذا؟ ايش ايش ايش؟ ولا شيء. معتمد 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 ابو محمود الرنتيسي معتمد. يا عمي ما بدي ارفع احنا. رن على الرقم، رن. خلص طارق الطبل قال لي عندي. الاحلس. مين هذا؟ احمد الفجاري، وكمان واحد قال لي الاحلس الاحلس ما رنوا على الرقم. شباب صلوا على النبي يا اخوان، يعني انا الاحلس احمد الفجاري وجبريل الزغول هذا مش عارف اسمه. قسما بالله. الجوز والله مسكرات جوز. اسمع، جبت هذا الشخاط قرار. يا اخوان انت مش معتمد، لو تقول لي تم كيف بدي اعتمدك فهمني، بس انا بدي امشي معك، كيف بدي اعتمدك؟ اعطيني تم، قل لي انا فلان، حدا بيعرفك، على عيني وراسي. الله يبارك له حسن الصرفندي. والله الطير انباع ب 100 ليرة. 50 الجلوف رجع. لا لا يا سوبر، جوز الجلوف معتصم الشوابكة، ارفع له اياهم. جوز الجلوف انباع. شوابكة 80 ليرة، الله يبارك لك. تم يا شوابكة، هي الفحل وهي الطيرة. شوابكة حق الفحل مليار. شيل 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 الجوز ده الشوابكة. شوابكة. جوز الجلوف عند الشوابكة ب 80 ليرة، الله يبارك له. شوف لها الجلف بالله عليك، والجلف هذا اللي محدش بيقول لك 50 سيبه. يا زلمة أنا مصدوم من الأبلق هذا. انباعوا الجلوف للشوابكة يا شباب، انباعوا للشوابكة، الله يبارك له. 80 ليرة انباعوا. يا زلمة هذا الأبلق حقه 1000 أردني، 1000 1000. انسى انسى الباقيات، اللي قايل الجلف. والجلف هذا المخلف والله اللي قايل الجلف أحلى جلف بدخل المحل، أحلى جلف بدخل على المحل. شايفوا الجلف؟ وحش. 50 ليرة جلف ب 50 ليرة. أحمد شاهر القرعان على راسي والله، جوز جلوف مدللات، فحل مسكر. برضه بتضل نحكي عن الجلد. الو سلام هلا. لا يا الجلف ب 50 يا شباب، كيف 50؟ في الابلق احلى حقه مش 500 لبجة استنوا. سبحان الله اللي بخلق يعني طلع الابلق يا والله 4 حمامات سوبر. لا هي في جواز في اليوم جوز خلاص ارفع لي اياهم هذول، خليهم خليهم خليهم. الله يعطيك العافيه. باعوا. لا ما انباعوا، لا ما انباعوا لسه، خليك. بقول لك الجلد بمون عليك. خلينا نمون عليك 35 ليرة. 50 يا مية من الاخر الجلد 100. 50 انا تعريف لا محمد، خلص خلص بمون عليك محمد، هذول اولادك. 50 ليرة، ب 50 ليرة يا شباب، 50 ليرة. والله كان مبيوع برقم، مبيوع برقم. اي طير من هدول ب 50 ليرة معهم. دقيقة يا شباب، حدا بده اشي منهم؟ انا لقيت حزين. ابو ايهاب تعال. شباب كيش سجلوا ونتفاهم، ما شباب كيف مش حنتفاهم، قسما بالله ما بزبط. الجلف ب 50 ليرة حارقين سعره حرق. الجلف محروق هذول الحمامات والله ما فيهم طير حقه 50. انتوا حرين، ما بدكم اشي منهم بدي ارفعهم خليهم بالمحل. ما في طير حقه 50 ليرة فيهم يا شباب. يلا ابو ايهاب خليهم خليهم. حدا بده اشي منهم؟ بكره بدنا ننزله على المزاد. هذا الطير اهمل طير فيهم حقه 100 ليرة يا شباب. سيبهم سيبهم. صلي على النبي. ابو ايهاب صلي على النبي. جوز نهارات صبح طلع الوجه. ارفع شباب. خليهم خليهم. صلي على النبي. هاي جوز لاهورات صفر، جوز لاهورات صفر. ارفع الاربع حمامات خليهم عادي، ارفع. لا والله ما بتدلل عليك، بقول لك سجله ونتفاهم الجلف. لا لا، بقول له انا حقه 50 ليرة. هذول الحمامات خلاص قلبناهم، طيرهم 50 ليرة، 4 حمامات. اللي بده واحد يكتب واحد، اللي بده واحد منهم هاتوا شطون. خلاص خلاص خلاص. يلا. اربع حمامات، اربع حمامات. الشباب صلوا على النبي، جوز لاهورات صفر. كلمة واحدة. قديش حقهم؟ بالاخر هذول مش 120. هذول لاول واحد الجلفة ب 50 مراد ابو حسين. الله يبارك له. الله يبارك لك يا ابو حسين. اعطيه سجله. سجل الجلد. الجلد زاود عليه والله. بالله 90. صحيح هسه قلت لك صحيح. اقسم بالله زاود عليه 90. نصيبك. مراد ابو حسين جلد. ابو ايهاب. يا اخوان لاهورات صفر مسكرات، اول واحد على الكتالوج ومخاليف. ما في النار نهائي بالجناح. شايف الصفار من وين؟ ما في النار نهائي. ما في النار نهائي. تعال تعال بيسبح الله. تعال قرب عليه. شوف العين من جوا ما احلى لونها، شوف الجفن ما احلى لونه. جود. ابو ايهاب قديش حقه؟ قديش حقه؟ والله بعت جوز من عندي 150. 140 ليرة. ما بزبط يا يزن، ما بزبط يا قلبي. على طيرة بتسبح لله. جوز حلوين شغالين مقفولين. هاي الصفار ما في خياس، ما فيهم خياس، ما فيهم دنار نهائي. قصة ثابتة. للاخر هدول حقهم مش 150 ولا 200 يا شباب، لا 150 ولا 200. قديش حقهم؟ هدول ب 100 ليرة، هدول ب 100 ليرة، هدول ب 100 ليرة. طلع الفحل يا زلمة. اقسم بالله بعت زيهم 140 ليرة. الطيرة حلوة هذول 100. هدول ب 100 ليرة، جوز لاهورات صفر، مدللات مدللات حلوين. حق الطيرة 80 ليرة، هدول ب 100. ارفعهم اللاهورات محمد أبصارة. هدول ب 100 ليرة محمد أبصارة. ولك هذا كأنه ليكون سارة. والله رن لي على الرقم يا ابو سارة، رن لي على الرقم يا قلبي، رن على الرقم، رن على الرقم عشان اعتمدك، مش عارفك والله. هدول ب 100 ليرة يا شباب، جوز لاهورات صفر حلوين، full color. ابو سارة بقول لك عندي. مين بقول لك عندي؟ عندي ابو سارة يا سمور. تم عند ابو سارة خلص. حسام المنسي الله يبارك، انتهى. الله يبارك لابو سارة. ابو سارة الله يبارك لك فيهم دلالات، الله يبارك لك. انباعوا، انباعوا اللاهورات، انباعوا اللاهورات، انباعوا. الله يبارك لك. عامل حاله. الله يبارك لك يا بصارة. انباعوا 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 يا اخوان، انباعوا انباعوا اللاهورات. هاي طيرة كركنداي صفرة شيكرة full color، صفارها ذهب. وهي الفحل جوز شغالات. الفحل مسرور يعني ترند. نص الدرب في ريش ميش. احكيها الكلمة. الفحل فيه بنص ذنبه ريش ميشة. كركنداي صفرة. فحل في سروال. حق الطيرة والفحل ترند. هدول قديش حقهم يا بناس؟ انا اليوم شريت جوز صفر 350 ليرة اشتريتها. هاي وجه الطيرة، الطيرة كركندي، الطيرة فيه من ذنبها ايش؟ مقصقص لسه هي طالع نسل ابيض. طيرة فيه بذنبها ريشة واحدة ايش؟ صفرة. قديش حقهم؟ قديش حقهم؟ شاكرة الطيرة حقها 70 ليرة. وهي الفحل يا شباب، شايفه؟ بطانة الدلب من تحت، الريشة الصفراء طويلة، يعني هاي بتنقص على حسب من بطانة الدلب. يلا. هذول قديش يسوي؟ هذول 120. هذول 80 ليرة. لا يا زلمة. 80. دمون عليك 75 ليرة. 70 ليرة، 70 ليرة. كركندات صفر، اشهد يا تاريخ. اشهد يا زمان. 70 ليرة شيكرة الطيرة، شيكرة. هدول ب70، 70 ليرة يا شباب. الجوز ب70 ليرة، 70 ليرة. كركندات صفر، 70 ليرة، 70 ليرة يا شباب. كركندات صفر، صفارهم ذهب، حلوين، شغالات مكفولات بالصلاة على النبي ب70 ليرة. 70 جوز حراتين ميش بريشة واحدة، هذول ب 40 ليرة. ها والطيرة في بدربها بس ريشي، والدرب ريشة ب 40 ليرة حراتين. وهي جوز حراتين ب 40. حبيبي يا مراد ابو حسين، الله حي ابو حسين. جوز حرادين ب 40 ليرة، جوز حرادين ب 40 ليرة، حرادين حمر ب 40 ليرة يا شباب. جوزين ب 100 ليرة. يلا اللي بده جوزين ب 100 ليرة يا بيا، اللي بده جوزين ب 100 ليرة. الحرادين الجوزين ب 100، الجوزين ب 100. يلا الجوزين ب 100، الجوزين ب 100. الحرادين انباعوا، الحرادين انباعوا، الحرادين انباعوا. ارفعهم ب 40 ليرة. فارس MG، فارس MG، الله يبارك لك بالحرادين. والكركندات ب 60، ما بنرجعش بكلامنا. والكركندات ب 60. لو بدي ابيع الطيرة هلا ب 50، لو نبيع الطيرة لحالها ب 50 حقها. لا طلع وين متشعبطات؟ نزل لي اياهم، نزل لي اياهم. هذول فارس MG، فارس MG. والكركندات ب 60. هات لي اياهم لهون الكركندات. طيرة جوزاي بتسبح الله على فحل جويز. هسه بدي اوريك الفحل، فحل مسكر على طيرة. شوف الطيرة عليها هون ايش؟ رشتين سود. هاي والله لبسته، هذا لبس فيه. طيرة عليها رشتين سود مرقعة جوزاي على لطش. طيرتها بيضة. شوف الوجه اللي عليها، تعال عم. طيرة مميزة حلوة والله حلوة. هاي فحل. تعال على فحل بلدي بيسبح الله. تعرف شو بيسبح الله؟ جوز. هاي الفحل على طيرة. دقيقة دقيقة غير بولنديات بيض وجوزات. ايوه. مسكرين، وهي مخاليفهم عندي. مقفولين؟ مقفولين شغالين. ما كان الجوز هذول. زي ما تفضل. زي ما بدي انا، كل شيء زي ما بدي معلم. ولا حكيت ولا جوز حلوين. اسمع. يلا. عمار زلمة معسل، زلمة لما يقول لك مكفول مكفول، زلمة منا وفينا. هذول مش ب 70 زي ما قال لي عمار، هذول ب 50 ليرة. هذول ب 50 ليرة، هذول ب 50 ليرة يا شباب. قوزيات سود ب 50 ليرة، قوزيات سود ب 50 ليرة، قوزات سود جوز ب 50، ب 50 ليرة يا شباب. جوزين هذول. اسمع اسمع دقيقة يا دقيقة دقيقة. هذول جوزين لواحد مربي ومنتج، لأن عند مربي. الجوزين ب 100 ليرة. يلا. هذول الجوزين الكركندات والقوزيات ب 100. من الاخر. القوزيات والكركندات ب 100. 100 والله، لأن عند مربي ومنتج منهم والله يبارك له. القوزيات والكركندات ب 100، القوزيات والكركندات ب 100، واي جوز ب 50 ليرة. واي جوز منهم ب 50، اي جوز منهم ب 50 يا شباب. يلا بسرعة عليهم بسرعة. ليش يا شباب؟ اي جوز من هذول ب 50 يا شباب. كركندات ب 50 والقوزيات ب 50. حدا بده منهم اشي؟ والله الجوزيات ببلاش للامانة. حدا بده منهم اشي يا شباب؟ والله جوزين ب 100 ليرة والله ببلاش، اكبر خير ما خليكم. حدا بده منهم اشي؟ خلص الحمايات يا بلال، خلص خلص. بلاش ننزل فيك منشور، عندي صفحة على المناشير انا. دوري خليهم خليهم جواز. طلع علي. يلا. شوف الانتاج بس. طلع لي على هالجوز. شوف ترى هي تعال. شوف الفحل ايش هو. هذول جوز وهذول جوز. حلو. شايف الفحل ايش هو بيها؟ جوز. دلل. يلا. ايهاب، هذول جوز، هذول جوز. هدول شامر حق جوز. الاخر. من اخر خليك. 150. 150 ماشي. بس فلت لك هدول برا، شوف ايش حاجة. فلتهم برا، فلتهم. هدول لي هذول. هدول من الاخر ب 100، نهايتهم 100. ماشي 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 ماشي، فلت هذول برا. محمد ابو خالد الكركندات ب 50، الله يبارك لك ابو خالد، الله يبارك لك بالكركندات. يا زلمة ب 40 ليرة وخلص يا زلمة، خلص جوزات ب 40. يلا الجوزيات ب 40. خالد. ابو خالد الله يبارك لك فيهم. والله الجوزات مو حقكم بس خلص. يلا ب 40 ليرة الجوزيات. وانتاجهم باذن الله. الله يبارك، الجوزيات سود ليل ب 40، اللي بده اياهم الله يبارك له. اللي بده الجوزيات ب 40 ليرة الله يبارك له. هات محمد فراس، هات الجوزات اللي بده اياها ب 40 ليرة تهتم، حط اياها هان، هات الكشاف. الجوزيات ب 40 اللي بده اياهم يا اخوان الله يبارك له فيهم. جوزيات سود يا شباب، جوزيات سود. الله يدوريك الفحل ابو ايهاب. ما شاء الله. هاي جوز. هاي جوز وهي جوز عرض. شو الجوز؟ شو الجوز؟ هاي جوز. ايوه. هاي جوز كشامرة. جوز سود بالصلاة على النبي، ابطال ابطال. والفحل طلع حمام كمان. جوز سود ابطال يا شباب، رعب. طلع الفحل وطلع الطيرة. ابو عابد الطيرة لحالها ب 25، خذها الله يبارك لك. يلعبون عليك انا الجوز هذول ب 35. لا لا دقيقة دقيقة دقيقة. معلم الجوز هذول ب 35 بده اياهم الله يبارك له فيك. ماشي ماشي. ابو عابد رن على الرقم، رن على الرقم. طلع ما شاء الله. شفت هذول؟ شفت هذول كمان؟ شفت هذول بيهم؟ هاي جوز. عشان بده ناعم يلاقي ناعم. طب حطهم على الرف معهم. لا هذول بالقضية. وهي كمان جوز يا شباب. دبابنة يكتب لك هشام. بولندي ازرق على دبانية زرقاء يا شباب، مش مبينات بالمرة. هاي البولندي الازرق فحل، وهي الطيرة الدبانية. هذول 130 لقيتهم، شفت الطيرة طلع عليها والله الطيرة ما في زيها. يا لقيتهم 130. لا يا رجل الفحل مش منه. ابو ناس الفحل حقه اكثر من 80. جوز الكشامرة ب 80 ليرة. جوز كشامرة ب 80 ليرة. جوز الكشامرة ب 80 ليرة. الله يبارك للحمصي انباعوا. الله يبارك لك يا حمصي بالدبابنة. حمصي الله يبارك لك فيهم 50 ليرة. مراد ابو حسين هسه بجيب لك جوز دبابنة، اعطيني جوز دبابنة زرق. مراد ابو حسين. حمصي تم يا حمصي. دقيقة حمصي الدبابنة تم مزبوط. هذول ايش؟ حمصي ب 50 ليرة الدبابنة، الله يبارك لك. تم حق الفحل 1150. ابو حسين انت بدك الطيرة؟ دقيقة انا بدي الطيرة.